Vous allez bien? Bien et vous? Beaucoup mieux. أنا بخير فعلا، أفضل الآن، في حال أفضل بكثير. السيد الرئيس، فرنسا في نهائي كأس العالم، نحن فخورون جدا بذلك، فخر كبير، وأظن بأننا ربما نحتاج إلى سعادة بسيطة عن طريق الرياضة وكرة القدم تحديدا. إذا أنا بحال أفضل بكثير من ساعة ونصف في الوراء. نعم كنت متوتر لأن مباراة لا يمكن أن تفوز بها قبل أن تلعبها، والمغاربة لعبوا بشكل ممتاز، والمباراة ما كانت تكون نفسها لو عدلوا النتيجة. نحن تعذبنا في العديد من الفترات، لكن رأينا منتخب فرنسي كبير، وأنا أريد أن أقول شكرا لمدربنا ديدي ديشان ولهذا المنتخب بصفة عامة الذي هو مزيج من العديد من الأجيال. هذا هو الأمر الجميل. ديشان نعم، 3 نهائيات، واحدة كلاعب واثنين كمدرب، وهو يفوز دائما، لا تنسوا ذلك. لا يوجد 2 دون الثالثة. ديدي ديشان موجود مع البركة ومهارته، وسنكون كلنا معه، وسوف نعود بالكأس بالتأكيد، يجب أن يبقى. وبما أنك جيد في التوقعات، ما هو رأيك؟ كلا سأقول بأنني متشائم كثيرا، لا أريد فعل ذلك. أنا سعيد وفخور بهذا المنتخب الفرنسي ببساطة، لأننا رأينا جيل أكثر نضج قام بعمل كبير جدا، وجيرو كذلك قدم مباراة ممتازة مرة أخرى، وكان يمكن أن يسجل. جريزمان كان مليئا بالعطاء، لاعب ممتاز، قدم مباريات كبيرة طوال هذه البطولة. كل هذا الجيل فعلا يمثل هذه المجموعة، وهناك جيل جديد سجل كذلك أهداف من الجيل الجديد. كولوماني دخل لدقيقتين فقط وتمكن من تسجيل الهدف الثاني. إذا نحن فخورون بالتأكيد. هرنانديز الذي هو رائع واكتشاف، حسنا ربما ليس اكتشاف لأنه لديه مسيرة ممتازة، ولكن يقدم مستوى ممتاز. إذا لدينا جيل شاب وجيل صاعد، الخبرة والشباب، أنا فخور بهم، سيطروا على المجريات. حارس كبير كذلك، لا تنسوا إيغو لوريس الذي كان في الموعد، وكيليان مبابي قام بعمل كبير جدا كذلك. ونحن نعرف أنه بالنسبة لكأس العالم هذا دائما ما يراقب من قرب من صديق قريب له، لاعب معروف جدا، صديقه المفضل، وقام بالعمل رغم ذلك، والهدف الثاني كان من عمله. هذا يعني أنك ستعود يوم الأحد. أنا أولا أريد للفرنسيين والفرنسيات أن يتمتعوا بهذه السعادة البسيطة، وأن يتمتعوا. وأقول للمغاربة الذين يملكون منتخبا كبيرا جدا وقاموا بمسار استثنائي في الكأس العالمية هذه، وقدموا نصف نهائي محترم جدا، وكنا نحتاج إلى منتخب فرنسي بطل عالم سابق وعرف كيف يمسك بزمام المباراة، لكن نحن نحييهم ولا يجب أن يستحوا من هذه المباراة، وأنا أقدم لهم صداقتي. إذا بالنسبة لنا فلنتمتع بهذه اللحظة، ومنذ الليلة سنبدأ بالتحضير للنهائي وسوف نفوز بها. هل ستأتي يوم الأحد؟ سأكون هنا يوم الأحد. كلمة عن كأس العالم في قطر، وأنت تحدثت عن بعض التغييرات. أنا كنت واضحا دائما فيما يخص كأس العالم في قطر. هناك قرارات تتخذ منذ سنوات عندما تقدم الكأس لبلد منظم. الرياضة يجب أن تجمعنا ولا تفارقنا. كأس العالم لكرة القدم أو للركبي، وبالنسبة لبعض البلدان كي تتحدث رغم أنها لا تتحدث على الصعيد السياسي، ولكن ستتحدث في عالم الرياضة. أنا هنا في قطر وسوف أعود، وهناك مواعيد أكثر سياسية بالنسبة للعديد من الوضعيات والمواضيع، ويجب أن نعترف بأن قطر تنظم بشكل ممتاز هذه الكأس العالمية. الأمن ممتاز، التنظيم أكثر من رائع، وأنا سأقول فعلا دعونا لا ننسى السعادة. نحن في النهائي، نحن سعيدون. إذا بالنسبة لنا كفرنسيين وفرنسيات أن نسعد بكل بساطة ونفخر.